أقصر قصة قصيرة قرأتها للروائي المبدع أنطون تشيخوف يقول فيها: منذ 40 سنة عندما كنت في 15 من عمري عثرت في الطريق على ورقة مالية من فئة 10 روبلات، ومنذ ذلك اليوم لم أرفع وجهي عن الأرض أبدا، وأستطيع الآن أن أحصي حصيلة حياتي وأن أسجلها كما يفعل أصحاب الملايين، فأجدها هكذا: 2417 زرا، 244,172 دبوسا، 12 سنريشة، 3 أقلام ومنديل واحد، وظهر منحن وحياة بائسة. ولا غرابة في ذلك، فالاعتماد على الحظ وحده وانتظار ضربة من ضرباته لا يورث للإنسان إلا هذا الميراث العادل: ظهر منحن وحياة بائسة.